فيديو اليوم عن الحركات القصيرة، ووصلنا عند الكسرة. أخذنا الفتحة والضمة، وبتلاقوا الروابط بصندوق الوصف. أما فيديو اليوم عن الكسرة وما صوتها مع الأحرف وأين تقع، وسنقرأ كلمات تحتوي على الكسرة. بس قبل لازم نعرف شو قصة الكسرة. الكسرة هي فتاة غير مرتبة، ودائما غرفتها تحتوي على الكثير من الأشياء على الأرض. وفي يوم من الأيام أكلت موزة ورمت بقشرتها على الأرض، وكانت تقفز على الأرض، وفجأة جاءت قشرة الموز تحت قدمها وتزحلقت بها وكسرت قدمها، فبكت كثيرا. ومن ذلك الوقت أصبحت تقرأ كل الحروف مكسورة. لاحظوا معي أيها الصغار هذه الصورة، وانظروا إلى حركة الشفتين عند نطق الكسرة. الكسرة ننطقها إي، وعند نطقها نشد الشفتين إلى الوراء قليلا فنقول إي. كرروا معي الصوت إي. فالأحرف مثل حرف الباء أصبح بي، إن أصبح ني، إت تي، إث ثي، إج جي، إح حي، إخ خي، إد دي، إس سي، هكذا إلى نهاية الحروف كاملة. هل لاحظتم معي أن الكسرة تشبه الفتحة بالشكل، لكنها تجلس تحت الحروف وليس فوقها مثل الفتحة والضمة والسكون؟ إذن الكسرة هي خط صغير مائل يوضع تحت الحرف. هيا لنرى كلمات مع الكسرة. أولا لدينا كلمة تمساح، جاءت الكسرة تحت التاء في كلمة تمساح وجاءت في أول الكلمة. الكلمة الثانية هي كلمة طالب، جاءت الكسرة تحت اللام في وسط الكلمة. الكلمة الثالثة هي القمري، جاءت الكسرة تحت الراء في نهاية الكلمة. هل أحببتم الكسرة؟ فإنها الأخت الثالثة في الحركات القصيرة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. كانت معكم قناة تعلم واستمتع.